احنا 1915 بدينا هنا في السوق، العائلة نعملوا joaillerie و l'orfèvrerie, l'argenterie. Les trois domaines dont nous sommes maîtres artisans في ال domaine هذايا. المدينة c'est le patrimoine du pays. C'est العادات والتقاليد، فهمت. D'ailleurs توا toute la jeunesse تجي للمدينة كل يوم. المدينة كانت فارغة بكري من الشباب. توا الشباب كل يوم من القهاوي، فهمتني. Les activités culturelles يجيو لتونس هنا الكل، المدينة العربي ماشية تتحسن هاي. معناتها je suis optimiste، فهمت، ماشية باش تريقل الدنيا ان شاء الله. Bon توا فما crise معناتها économique، فماش خدمه، فماش tourisme، فماش، من بعد ماشي تجي قدرة ربي ان شاء الله. كل واحد لاهي في روحه وفي اللي y a pas de travail، فهمت، كل واحد على حسب مخه، على حسب اجتهاده الخاص، فهمت. انا واحد من الناس je viens 6 7 متاع الصباح، نروح 5:30 تاع العشية à la file، فهمت، باش نجم نعمل création artistique و فهمت نبدا في معناتها في ال niveau نتاع متطلبات الشباب. هذا توا الخدمة كلها مع الشباب اللي يحبوا des bagues، يحبوا des colliers، فهمت. اما بالنسبة للكبار صعيب شويه، اقل برشا، قالوا surtout خايفين من شريان الذهب وكل، على السرقة وعلى البراكاجات، يقول لك نشري نحطه في الدار الواش، فهمت.